السلام عليكم. بعد موضوع فيروس كورونا انتشر الحديث عن الإلحاد في الصين الملحدة. فهل بالفعل الصين ملحدة؟ الإجابة نعم. الصين هي مركز الإلحاد في العالم. أكبر تجمع من الملاحدة في العالم يوجد في الصين. 90% من أهل الصين ملاحدة. وفي دراسة أجريت في عام 2015 تبين أن 7% فقط من أهل الصين لهم ديانة، والبقية ملاحدة ولا دينيين. والحكومة الصينية رسميا ملحدة، ولا يمكن أن تقبل الحكومة الصينية بأي عضو في الحزب الشيوعي الحاكم إلا لو كان ملحدا. فكيف دخل الإلحاد للصين؟ وكيف أصبحت الصين اليوم أكبر دولة ملحدة في العالم؟ وكيف قامت هذه الدولة في القرن الماضي بأكبر الإبادات الشمولية بحق البشر، باعتبار أن هذا أمر طبيعي في الإلحاد؟ فالإلحاد يجرد الإنسان من معناه الإنساني. أنت إلحاديا كالحجر، لا فرق بينك وبين الحجر، نفس القوانين التي تنطبق عليك تنطبق على الحجر، كما يقول الملحد كارل سيجان. فليس هناك أي شيء يميز الإنسان عن الحجر إلحاديا. هل تمتاز عن هذا الحجر بشوية التفاعلات الكيميائية التي في جسدك؟ إذا لا فرق بينك وبين الحشرة، كما يقول الملحد سارتر. فأنت إلحاديا حشرة لا قيمة لوجودك ولا لمعناك. هذا ليس كلامي، هذا كلام الملاحدة الذين عرفوا معنى الإلحاد. يقول الملحد ستيفن هوكينج: نحن إلحاديا مجرد وسخ كيميائي، كيميكال سكام. الجنس البشري مجرد وسخ كيميائي. هذا هو تعريف الإنسان إلحاديا. نسوا الله فأنساهم أنفسهم. طبعا أنا هنا لا أتكلم عن الملحد العربي. الملحد العربي الذي يحتاج إلى أن تشرح له أولا معنى الإلحاد قبل أن تقوم بنقده. والله بالفعل يحتاج أن يفهم معنى الإلحاد حتى يفهم نقد الإلحاد. المهم إلحاديا يضيع معنى الإنسانية، ولذلك أنا أتعجب من ملحد وفي نفس الوقت ينادي بالإنسانية. وكما يقول المسيري رحمه الله: لماذا تصرون دائما على التمحك في ظلال الدين؟ بإلحادكم يفقد الإنسان معناه الإنساني ويصبح حجرا وحشرة. فلماذا التمحك في الدين والبحث عن معنى غير مادي، معنى أسمى لهذا الإنسان؟ للأسف أيها الملحد، أنت تعاند إلحادك لأنك تعلم يقينا أن الإلحاد فاشل. الإلحاد يعجز عن تحليل ظاهرة الإنسان، فأنت مضطر لترقيع إلحادك ببقايا الفطرة. نعود مرة أخرى لموضوع الحلقة. في الصين وقبل حوالي 100 سنة، يعني في عشرينيات القرن الماضي، بدأ الإلحاد ينتشر. ومع الوقت بدأ الملاحدة في تطبيق إلحادهم على أرض الواقع دون ترقيع أو مداراة، فاعتبروا أن البشر مجرد تروس في ماكينات، وبسهولة نستطيع التخلص من بعض هذه التروس دون أي وخز للضمير الأخلاقي. وكان المسؤول عن الدعاية للإلحاد في الصين هو هذا الملحد ماو زي دونغ. وقام هذا الملحد بنشر الإلحاد بقوة السلاح. قاد هذا الملحد ماو زي دونغ سلسلة معارك في الصين في ثلاثينيات وأربعينيات القرن الماضي، وبعد هذه المعارك استسلمت الصين تماما للإلحاد. واليوم يصنف هذا الملحد ماو زي دونغ باعتباره أكبر مجرم في تاريخ الجنس البشري. قتل هذا الملحد حوالي 100 مليون إنسان، نعم كما سمعتم، 100 مليون إنسان، دون أن يشعر بأي وخز، لأنه لا معنى أصلا للإنسان في الإلحاد. ومن كلماته الشهيرة: الصين بلد مليء بالبشر، ويمكن بسهولة أن نستغني عن عدد من هؤلاء الناس. كان هذا الملحد ماو زي دونغ ينظر للبشر باعتبارهم تروسا في ماكينة، وبالتالي دمر معنى الإنسان في الصين، وكان أكبر خراب للصين في عهده. ألغى هذا الملحد حاجة اسمها الأسرة أو العائلة. أنت بمجرد أن تنجب طفلا سيقوم الحزب الإلحادي بأخذ طفلك ويتم إدخاله إلى حضانة، وأنت مشكورا تعود إلى الكومونات الشعبية تعمل بلا توقف، مجرد ترس في آلة. اختفت وحدة العائلة، فعاش الأطفال وفق القوانين الجديدة للحياة المشتركة، ولم يكن الفرد سوى سن عجلة في آلة كبيرة. الفرد سن عجلة في آلة كبيرة، هكذا ينظر الإلحاد للبشر. بعد سنوات من حكم ماو ونتيجة نظرته الإلحادية،
حصلت أكبر مجاعة في الصين، وتصنف حاليا بأنها أكبر مجاعة في تاريخ الجنس البشري. مات في هذه المجاعة 30 مليون إنسان من عام 1958 إلى عام 1962. كان ماو زي دونغ في ذاك الوقت يدير البلد بعقلية ملحد، فقال كلمته الشهيرة: ندع نصف الشعب يموت والنصف الآخر يشبع. وهذه الكلمة مثبتة في الوثائق الرسمية. كشف مستند سري وجد في الأرشيف أن ماو لم يكن يعرف بمجاعة الفلاحين وحسب، بل إن جزءا من استراتيجيته كان يقضي بالتضحية بالريف لإطعام المدن والمراكز الصناعية والسياسية. هذا تقرير عن مناقشات جلسة المكتب السياسي في 25 من مارس عام 1959. صرح ماو: عندما لا يكون هناك طعام كاف يموت الناس من الجوع، لذا من الأفضل أن يموت نصف الناس ليأكل النصف الآخر حتى الشبع. الغريب أن ماو في قلب المجاعة لم يطلب أي مساعدة من أي أحد، لأنه إلحاديا لا مشكلة في أن يهلك البشر بأكملهم، لا مشكلة. ليس هناك أي مانع إلحادي من أن تبيد الجنس البشري بأكمله. ويأتيك شاب عربي يقول لك: أنا ألحدت عشان عندي شبهة. اتلهي. إلحاديا أنت حشرة كما يقول سارتر. إلحاديا لا مانع من أن تبيد البشر بأكملهم. فأي شبهة هذه التي تجعلك تعتنق هذا المذهب المجنون، الإلحاد؟ لا فرق إلحاديا بين أن تغسل يديك فتبيد مستعمرات بكتيرية كاملة في يدك، وبين أن تبيد أمة من البشر. لا فرق إلحاديا. فماو زي دونغ لم يكن عنده مشكلة مع المجاعة، بل كان يخفي أخبارها عن العالم حتى يموت سكان الريف بهدوء من غير دوشة. كان العالم غافلا عما حصل من مأساة خلال السنوات الأربع، إذ فعل النظام في ذلك الوقت المستحيل لإخفاء الحقيقة. كان هناك صحفيون غربيون يعملون في وكالة أنباء الصين الجديدة، وكانوا يترجمون مقالاتنا إلى الإنجليزية. خلال الستينيات كان هؤلاء الأجانب يمضون إجازاتهم في مقاطعة أنوي. تم تجهيز كل شيء لقدومهم، وامتلأت المتاجر بالطعام، كما وتم تجنيد فتيات يرتدين ملابس أنيقة للتجذيف بالقارب في بحيرة قريبة. كان المشهد رائعا، فكتب الأجانب مقالات عند عودتهم يقسمون فيها ألا مجاعة في الصين. تم ترتيب كل شيء لجعل الصحفيين الأجانب يعتقدون أن الصين جنة من الفضيلة والوفرة. يقدر يانغ جيشينغ أن سنوات المجاعة الكبرى الأربع حصدت على الأقل 36 مليون شخص. أما فرانك ديكوتا فيقدر أن يبلغ معدل الوفيات على الأقل 45 مليونا، وقدر مؤرخون صينيون بأنه لربما بلغ 55 مليونا. عندما توفي ماو في سبتمبر عام 76 ترك وراءه بلدا في حالة خراب. هذا هو الإلحاد حين تكون له دولة. في فترة حكم ماو كان الناس يخافون من السير تحت ناطحات السحاب. تعرفون لماذا؟ لئلا يسقط عليهم أحد المنتحرين. عالم مرعب، عالم يموت فيه معنى الإنسان حرفيا. ملحد واحد كاد أن يحفر قبرا يكفي لدفن العالم. لن تستطيع أيها الملحد أن تنكر على ماو، لن تستطيع أن تقول أنه خطأ. فمن منطلق مادي إلحادي ليس هناك معنى لكلمة خطأ أو صواب أو خير أو شر. العالم الإلحادي عالم مادي محايد، ليس فيه خير ولا شر، كما يقول الملحد ريتشارد دوكنز. وهذا الذي فهمه ماو، لذلك لم تكن عنده مشكلة من قتل 100 مليون إنسان. أنت أيها الإنسان تستطيع أن تنكر على ماو وتقول لماو زي دونغ أنت مجرم، فقط لأنك مكلف، لأنك أيها الإنسان بداخلك تكليف إلهي. تعرف يقينا أن هناك خير وشر، تعرف تماما أنه لا يمكن أن يرد هذا الإنسان إلى المادة أو أن يعامل كمادة. أنت تعلم أن ماو مجرم لأنك لست مفصلا على طراز المادة، لأنك إنسان ولست حجرا أو حشرة. وسوف تبقى إنسانا ولن تستطيع أن تصبح حيوانا، حتى ولو تمنيت ذلك من كل قلبك. لن تستطيع أن تصبح مادة، لن تستطيع أن تصبح كائن مجرد من قيم الخير والشر. يمكنك نعم أن تطمس هذه الفطرة كما فعل ماو، لكن أن تنفي وجود هذه الفطرة فهذا مستحيل. فأنت حتى ولو كنت ملحدا سوف تبقى مكلفا، وتعلم أن بداخلك قيم الخير والشر.
ودائما سيبقى بداخلك افعل ولا تفعل، افعل الخير ولا تفعل الشر، وسوف تظل مكلفا، وسوف تظل مسؤولا عن قراراتك، وسوف يبقى بداخلك وخز الضمير الأخلاقي، وسيبقى لك يوم تحاسب فيه على كل صغيرة وكبيرة. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. تستطيع فقط أن تزعم أنك ملحد، لكن لن تستطيع بداخلك أن تنفي التكليف الإلهي الذي أنت تشعر به، فأنت مكلف شئت أم أبيت، ولن تصل لتطبيق تكليفك وتطبيق فطرتك حق التطبيق في المعرفة والسلوك إلا بالدين. بعد وفاة ماو زي دونغ هل انتهى الإلحاد في الصين؟ للأسف الشعب الصيني تشرب الإلحاد تماما، 90% من أهل الصين ملاحدة. الصين اليوم بحاجة لجهود دعوية عملاقة لدعوتهم إلى الله سبحانه، لدعوتهم إلى معنى التكليف الذي بداخلهم. نسأل الله سبحانه أن يوفق من يتفرغ لدعوتهم إلى الله. والسلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي